السلام عليكم. اليوم عندنا ثلاث حمامات فتحناها الساعة ب9 الصبح، لحد الآن الطيور طايرات. طبعا مبندات، هسه لجحت واحد بين. ماكو حاليا. هسه فتحتن ب9 وهسه ساعة ب1:30 إلا 5، وبلكت الله لحق على منزال هنا صورة والله كريم. هسه شوية بينت الطيور لأنه الجو قلب شرجي. هذا الشرجي الطير ما يطير بالعالي لأن هوا. ها شوف هسه العلم صار شرجي قوي. هسه ب2:15 ذنيك هن هم رجعن صعدن. للعلم بيهن طير ما ماكل من البارحة، بارحة حط بالليل واليوم الصبح طيرته نسيته واكله. هذا واحد بين، هذا هسه طبعا اثنين ماكو بندات فوق. هسه ب4:45 هذا نزل واحد، هذا بعد اثنين. هسه الساعة 4:55. يا الله. هذا قبل على المي. بعد اثنين ان شاء الله. طبعا ما يبينن اليوم، يمكن يباته اثنين ما يبينن لحد الان ماكو والله كريم. السلام عليكم. طبعا ظلمت الطيور ماكو بعد اثنين، حتى الاذان خلص. مبندات ماكو، يعني حتى من ساعة ب4 ب5 بعد صعدا بعد ما بينه والله كريم. بلكت الله باكر رجعان بالليل يحطن. هذا هاي نزلت هاي الطيرة ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي الطيرة نزلت بعد وحدة، بعد بس وحدة. دي الساعة هسه ب6. أمانة الله ورسوله هاي الطيور من السوق. زين خدت تنزل هسه وصور لكم اياها. بعد بس وحده. هاي هي، هاي هي يا اخوان، شوفوها ما شاء الله. اخوان بعد لنا وحده ماكو لحد الان ماكو. بس صارت 6:10. بعد انا راح ننزل لانه تاخر الوقت وهن مفتوحات والضوء مشعول. بعد هي اذا تريد تنزل تفوت منها شوف سطحها تنزل، انا وحظي بعد. اذا ما جت اليوم ان شاء الله باكر ترجع، والله ارحم الراحمين. السلام عليكم اخواننا الاعزاء. طبعا اليوم قعدت متاخر على مود هاي الطيره البايته. هستوني 10:50 لقيت الطيره طايره، فتحت لها الطيور. هاي طايره وياها كم واحد، يعني هسه هي بايته من البارحه وهي جاي تطير فوق الطيور. ذيك هي فوقها اخير وحده. راح اوقف التصوير حتى لا يصير طويل، من تنصى كلش تريد تحط اصورها. الحمد لله والشكر من رجعت. هاي هي الطير اخوان. هاي البارحة مطيرهن 3 ب9 الصبح، واحد حط ب5، واحدة حطت ب6، وهاي الطيرة باتت. هاي يا يابا، ادري شنو شاده محرك. هاي هي. هاي هي. خلينا نشوفها حارقة مضراق مثل الزرق والزواجل. طبعا هي اكيد نفس الشيء هن، لان الطيور يشابهن. اي والله، شوفوا هاي للتوضيح اكثر. هاي حارقة مضراق، احنا بالزرق نسميها، يعني هذا الجهد، ماكو من تذب جهد وطاقة. تكرمون الخروج مالتها الضرق يصير اصفر، تاخذ من جسمها لين تخلص هي. هذا بالزرق هيك، والحمد لله والشكر. هسه هاي دي الساعة 10:55. شوف هاي الطيور طبعا كل ساعة شالعات من واحد، مو على العودة ذني، كل ساعة من واحدة تشلع الطوبر بالسما تصير نقط. وإن شاء الله باكر إذا الله خلانا هم نفتح لنا 3 4. تحياتي للجميع. البارحة طيرتها 9 الصبح باتت، وهسه 11 حطت.